الحساسية إنها مثل إنذار كاذب يطلقه جسمي. تخيلوا حبة لقاح واحدة تجعل أنفي يعطس وكأنني أواجه عدواً، عيوني تدمع وكأنها تحاول الهروب من الواقع، وفي بعض الأحيان تضيق الشعب الهوائية وأشعر وكأنني في معركة مع الهواء. لكن الحقيقة أن الحساسية ليست ضعفاً، بل رد فعل مبالغ فيه من الجهاز المناعي. مع العلاج المناسب يمكنني استعادة السلام في رئتي وأتنفس بحرية من جديد.